لكم سبع الأمهات الرائعات عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. Aujourd'hui, on va étudier les couleurs. النهاردة هندرس مع بعض الألوان en français. باللغة الفرنسية طبعا كل لون هيبقى ظاهر قدام حضرتك مش محتاجين نترجمهم en arabe. Allons voir. Rouge. Rouge. Rose. Rose. جون جون فير فير بلو بلو بلون بلون فيولي فيولي gris gris noir noir وده بقى orange orange برافو. لان الالوان صفات فبتتغير حسب الكلمه اللي بتيجي معاها سواء كانت masculine او feminine. نبدأ مع بعض. أول قاعدة تعلمناها إننا بنضيف لتر أ على الكلمة علشان نحولها لفيمينا. شوف مع بعض إيه هي الألوان اللي بنضيف لها لتر أ علشان تكون مؤنث. عندي فير فيرت كمان بلو بتبقى بلو بضيف لها لتر أ لكن مش بيتغير نطقها. عندي نوار بقت نوار ما تغيرش نطقها لكن زودت لها لتر او. اما بقى غري الرمادي بقى غريز تغير نطقها علشان ضفت لها لتر او بعد الاس. ناخد كده اكزامبل يوضح لنا. هنقول ان بانتالون غري وهنقول كمان ان جيب غريز. بقول ان بانتالون فير و ان جيب فيرت. ده كده بانتالون لونه اخضر لكن الجيب خضراء. تاني حاجة في تأنيث الصفات، الصفة المنتهية بلتر او بتفضل زي ما هي مش بتتغير، زي روج جون اورانج وكمان روز. هناخد اكزامبل عليها. بقول ان بانتالون روج وبقول ان جيب روج. عندي ان بانتالون اورانج و ان جيب اورانج. صفة زي ما هي ما تغيرتش. تالت حاجة في صفات بتتغير كليا. certains adjectifs se changent totalement au féminin. في صفات بتتغير شكلها تماما لما بنأنس الصفات. زي ايه؟ بلون الابيض بقى بلانش. اتغير الكلمة سي اش او خلتنا بننطقها بلونج. بقول ان بانتالون بلون وبقول ان جيب بلونج. كمان عندي لون ده اسمه فيولي. فيولي اللي هو البنفسجي باللغة العربية بيبقى فيوليت. عند التأنيث فيولي بتبقى فيوليت. باخد الاكزامبل بتاعي اللي انا مثبتاه علشان نركز وما نحترش مع الكلمات الكتير. بقول ان بانتالون فيولي بقول ان جيب فيوليت. هي دي الالوان. لكن علشان السيدات الجميلات بيحبوا يركزوا كده في الغامق والفاتح فهقول لكم
تكايه كده، ازاي تقولي على لون ان هو فاتح؟ هتقولي ان روج، ان روج كلير، او ان فير كلير، اخضر فاتح او احمر فاتح. لكن لو عايزاه غامق هتقولي فرنسي. بنقول اللون هنقول بلو فرنسي يعني ازرق غامق، بنقول فيولي فرنسي يعني بنفسجي غامق. كده عرفنا كلير وفرنسي، عرفنا الالوان كمان الماسكولين والفيمينا فيها. ميرسي بوجودوي، اي الا فوا بروشين، اوفر.